السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا البارتي اللي كنا وقفنا فيها في الدرس ديال لي برونش انفيني. واخا كنا بدينا فيها ديجا ما فيها باش نعاودو غابيل من الاول. كما شفنا ان هاد لي برونش انفيني كيعاونونا بزاف باش نرسموا لي كورب ديال لي فونكسيون من انواع مختلفه. على سبيل المثال كنتو شفتو في الكاتريام وفي السانكيام وفي السيزيام نديرو واحد الغابيل داكشي اللي كنتو شفتو فونكسيون لينيير اف دو اكس ايكال ا اكس كما كتشوفوا معايا في الشكل كترسم بحال هذا الشكل هذا. شفتو اف دو اكس ايكال ا اكس بلس بي. في السانكيام اني شفتو البارابول اف دو اكس ايكال ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. شفتو كذلك ليبربول ا اكس بلس بي سور سي اكس بلس دي. وهذا العام في السيزيام شفتو في الدوره الاولى هاد لي دو فونكسيون اف دو اكس ايكال لا راسين كاري دو اكس بلس 1 و اف دو اكس ايكال ا اكس على بويسونس 3. حنا الهدف من لي برونش انفيني هو اننا ندرسو دي فونكسيون وحدين اخرين من غير هادو، يعني دي فونكسيون اللي كيكونوا كوكتيل او اللي كيكونوا دي زوبيراسيون ديال هاد السته هادو اللي ديجا نتوما كتعرفوهم. لي برونش انفيني من السميه ديالهم كتكون عندنا كندويو على لي برونش انفيني فاش كتكون عندي لا ليميت دو اف دو اكس ايكال لانفيني لورسكو اكس طون فيغ ا، او لا ليميت دو اف دو اكس ايكال بي لورسكو اكس طون فيغ لانفيني، او لا ليميت دو اف دو اكس ايكال لانفيني لورسكو اكس ايكال لانفيني. يعني لانفيني كتكون يا اما في الريزولتا يا اما كتكون اكس طون فيغ، يا اما اكس طون فيغ لانفيني يا اما لا ليميت دو اف دو اكس ايكال لانفيني. غادي نتريتيو هاد لي تروكا وحده بوحده. الاولى ملي كتكون عندنا لا ليميت دو اف دو اكس لورسكو اكس طون فيغ ا ايكال لانفيني. في هاد لوكا كنقولوا سي اف ادمي اون اسيمبتوت فيرتيكال ديكواسيون اكس ايكال ا. شنو كيعني هذا؟ الا بغينا نعبروا عليه جيومتريكمون كنديروا الغوبير ديالنا اول حاجه كنديروا لاسيمبتوت اي لا دروات ديكواسيون اكس ايكال ا. وهنا لاحظوا معايا ان اكس طون فيغ ا لا ليميت دو اف دي اكس ايكال لانفيني. اكس طون فيغ ا يعني اكس كيقول ا يا اما غادي يقول ا من الجهه اليمنى ولا من الجهه اليسرى، يعني اكس طون فيغ ا دغوات او لا اغوش. يعني هنا كاينين دو بوسيبيليتي بلوس ولا موان، ولا ليميت دو اف دو اكس ايكال لانفيني بوسيبل تكون بلوس لانفيني بوسيبل تكون موان لانفيني. يعني عندي هنا جوج حالات وهنا جوج حالات. فاش كتكون عندي اكس طون فيغ ا بلس لا ليميت دو اف دو اكس ايكال بلس لانفيني، لا كورب ديالي كيكون بحال هاد الشكل هذا وانتبهوا مزيان كيكون بحال هاد الشكل غير وفوازيناج جوها غير من جهه ا، من جهه ا ادغوات. لا ليميت دو اف دو اكس لورسكو اكس طون فيغ ا بلس ايكال موان لانفيني كنشئوه بحال هاد الشكل هذا. ولاحظوا معايا في هاد الحالات بجوج فاش كيقرب اكس من جهه ا هنايا لي زيماج كيكونوا طالعين الفوق، يعني كيقولوا بلس لانفيني. وبيان سور هذه هي لا ليميت دو اف دو اكس لورسكو اكس طون فيغ ا بلس ايكال بلس لانفيني. وهنا ملي كيكون اكس طون فيغ ا لي زيماج كيكونوا نازلين بزاف، يعني طون فيغ موان لانفيني. وبيان سور حاله وحده فقط اللي غتكون عندنا من في هاد الجوج ما يمكنش يكونوا عندنا بجوج، حيتاش كما قلنا قبل لا ليميت اونيك. فاش كيكون عندي لا ليميت دو اف دو اكس اكس طون فيغ ا موان ايكال بلس لانفيني كنعبروا عليها مبيانيا بحال هكا. هو اكس طون فيغ ا موان يعني طون فيغ ا من جهه اليسار اغوش ايكال بلس لانفيني. وعندي لا ليميت دو اف دو اكس لورسكو اكس طون فيغ ا موان ايكال موان لانفيني. يعني اكس ملي كيكون طون فيغ ا اغوش لي زيماج كيكونوا طون فيغ موان لانفيني. دونك هادو هما الحالات بربعه اللي عندنا لورسكو لا ليميت دو اف دو اكس ايكال لانفيني لورسكو اكس طون فيغ ا. غندوزو للحاله الثانيه وهي لا ليميت دو اف دو اكس لورسكو اكس طون فيغ لانفيني ايكال بي. هنايا اكس طون فيغ لانفيني والريزولتا ايكال ان نومبر بي. في هاد لوكا كنقولو سي اف ادمي اون اسيمبتوت اوريزونتال ديكواسيون اي ايكال ا وفوازيناج دو لانفيني. كنديرو لا كورب ديالنا نديرو لا دغوات ديكواسيون ايكغي ايكال بي. في هاد لوكا هذا الا كانت عندي لا ليميت دو اف دو اكس لورسكو اكس طون فيغ موان لانفيني ايكال بي. اكس طون فيغ موان لانفيني ها هما هانتوما شوفوا معايا اكس طون فيغ موان لانفيني لي زيماج غادي يكونوا كيقربوا من جهه بي من الفوق وممكن يكونوا كيقربوا لجهه بي من التحت. اذا باش غادي نعرف انا واش غادي ندير الجهه اللي عندي الفوق او اللي عندي التحت،
هنايا كنستعن كما درت لكم هنا كوم انديكاسيون، كنستعن بلا مونوطوني ديال اف. الا كانت اف كرواسونت او فوازيناج دو موان لانفيني كندير هذا المورسو هذا اللي عندي الفوق، والا كانت عندي اف دي كرواسونت كندير هذا المورسو هذا اللي عندي لتحت. وبيان سور كيكون غير واحد فيهم ما يكونوش بجوج، حيت ما يمكنش اف تكون كرواسونت و دي كرواسونت على فوق. واكيد من هنا غادي نستنتجو الا كانت هنا بلوس لانفيني ليميت دو اف دو اكس لوسكو اكس طون فيغ بلوس لانفيني ايكال بي، غيكون يا اما هذا اللي الفوق او لا هذا اللي لتحت. بيان سور غادي نديرو هذا اللي الفوق الا كان عندنا اف دي كرواسونت كما كتشوفوا معايا هنا لا كورب راه غادي كينزل يعني دي كرواسونت، والا كانت كرواسونت غادي نديرو هذا اللي لتحت كما كتشوفوا معايا لا كورب غادي وكيطلع. هادو هما الحالات بربعه اللي كاينين في هذه الحاله الثانيه. غنديرو واحد ليكزومبل اللي كيجمع هذه الحالات بجوج الاولى والثانيه باش تفهموا اكثر. ناخذ هذا ليكزومبل هذا اللي تكونوا ديجا شفتوه في ترون كومان، وعطيت مثال اللي نتوما ديجا شايفينه باش تفهموني اكثر. سواء اف لا فونكسيون ديفيني سور ار بار اف دو اكس ايكال 1 بلس 1 سور اكس موان 2. لو دومين دو ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون هادي هو moins l'infini de union 2 plus l'infini, c'est-à-dire r privé de 2. وفي هذا لوكا هذا يعني ملي نبغيو ندرسو لي برونش انفيني من الاحسن لو دومين دو ديفينيسيون بقى نعطيوه بلي زانترفال، ما نديروش r privé de 2. علاش؟ حيت غادي نحتاجو لي بورن ديال لو دومين دو ديفينيسيون، وبهاد ليكريتور هادو كيبانو لنا لي بورن شنو هما. هنايا لي بورن عندنا هما moins l'infini 2 à gauche 2 à droite et plus l'infini. نمشيو نحسبوا لي ليميت او بون دو دي اف. هنا لا ليميت دو اف دو اكس لوسكو اكس طون فيغ موان لانفيني غادي تعطينا واحد. تقدروا تاكدوا تشدوا ورقه وستيلو غتحسبوها غادي تلقاوها واحد. نفس الشيء لا ليميت دو اف دو اكس لوسكو اكس طون فيغ بلس لانفيني نفس الشيء غادي نلقاوها هي واحد. لا ليميت دو اف دو اكس لوسكو اكس طون فيغ دو بلس غتعطينا بلس لانفيني. ولا ليميت دو اف دو اكس لوغسكو اكس طون فيغ دو موان ايكالا موان لانفيني. هنا زربت على لي ليميت حيت الهدف ديالنا هو لي برونش انفيني، حيت هادشي راه ديجا شايفينه وكتعرفوه. غادي ندوزو دابا لا ديريفاسيون. علاش لا ديريفاسيون؟ لي فارياسيون عفوا، حيت غنحتاجو فيهم لي فارياسيون ديال اف باش نعرفوا واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. باش نديروا لي فارياسيون ديال اف خصنا اول حاجه نديريفيوها، وقبل الديريفابيليتي خصنا نجوستيفيو لا ديريفابيليتي. بيان سور هنا اف ديريفابل سور سون دومين دو ديفينيسيون حيت سي اون فونكسيون راسيونيل، وعندنا اف بريم دو اكس كتساوي 1 بلس 1 سور اكس موان 2 بريم. فيريفيوها غادي تلقاوها هي موان 1 سور اكس موان 2 او كاري. عندي هاد ليكسبرسيون هادي توجور نيجاتيف، سيتادير اف ديالنا غادي تكون ديكرواسون. غادي ندوزو للطابلو دو فارياسيون. لي زيليمون ديال الطابلو دو فارياسيون هما هادو، كنديرو اكس سيني دو اف بريم دو اكس فارياسيون دو سي اف. هنايا كنديرو لو دومين دو ديفينيسيون اللي هو موان لانفيني 2 بلس لانفيني. عندي 2 n'appartient pas au domaine de définition داكشي علاش درت هنايا 2 بار. كما شفتوا معايا هنا اف بريم توجور نيجاتيف، يعني غادي ندير هنا موان، يعني ان لا فونكسيون ديالنا غادي تكون هنا ديكرواسونت في لي زانترفال بجوج، في موان لانفيني 2 وفي 2 بلس لانفيني. شنو باقي ناقصني دابا باش نكمل طابلو دو فارياسيون؟ باقي ناقصني انني ندير هنا لي ليميت في موان لانفيني، ليميت في 2 موان، ليميت في 2 بلس، والليميت في بلس لانفيني. وهما هادو هاني درت دابا لي ليميت. دابا كنظن جمعنا المعطيات كاملين نقدروا ندوزو لي برونش انفيني. هنايا لي برونش انفيني لاحظوا اننا لقينا هنا الليميت في لانفيني كتساوي النومبر. الا رجعتوا للفقره اللي درناها قبيل غادي نلقاو ان سي اف ادمي اون اسيمبتوت فيرتيكال ديكواسيون اكس ايكال 2. وهنا الليميت في النومبر ايكال لانفيني غتعطينا سي اف ادمي اون اسيمبتوت اوريزونتال ديكواسيون اي ايكال 1. غادي ندوزو نشوفو دابا المنحنى ديالنا. غناخدو لا كور، غناخدو لي زاسيمبتوت. عندي اكس ايكال 2 هو هذا اللي بالخضر، غندوز ندير ايكال 1 هو هذا اللي بالزرق. دابا غادي نبدا نصاوب في لي مورسو ديال المنحنى ديالي باش نستنتج لا كورب كي داير. هنايا عندي الليميت في 2 بلس ايكال بلس لانفيني. الا رجعتو قارنتوها مع الفقره اللي درناها قبيله ها هو اكس طون فيغ 2 بلس ايكال بلس لانفيني، يعني غادي ناخد هذا. غادي ندوز عاوتاني الليميت في 2 موان ايكال موان لانفيني، غادي تعطينا هذا.
الليميت في موان لانفيني ايكال 1 غادي تعطينا هاد المورسو هذا، الليميت في بلوس لانفيني ايكال 1 غادي تعطينا هاد المورسو هذا. غنكونوا دابا سالينا لي برونش انفيني ديالنا، سواء اللي متعلقين بلاسيمبتوط فيرتيكال سواء اللي متعلقين بلاسيمبتوط هوريزونتال. دابا باش نستنتجو لاكور ديالنا كي داير ناخدو نحسبو شي نقاط، مثلا ناخدو 4 وليماج ديالها باغ اكزومبل، ناخدو 3 وليماج ديالها، الا حسبتو ليماج ديال 3 غتلقاوها هي 2، حسبتو مثلا ليماج ديال 0 غتلقاوها هي هادي، حسبتو ليماج ديال 1 غتلقاوها هي 0. دونك دابا صافي راه بدا لاكور ديالنا كيبان ديال انه غادي يبدا يدوز من هنا يدوز على جوج النقط ويتلاقى مع هذا المورسو، ونفس الشيء هنايا في الاخر غنلقاو لاكور ديالنا داير بحال هكا. غادي ندوزو للحاله الثالثه، هي ملي كتكون عندي هنا لانفيني وهنا لانفيني. كوم اكزومبل عندي لا ليميت ديال اكس كتساوي بلس لانفيني، لا ليميت ديال لا راسين دو اكس لوسكو اكس طون فيغ بلس لانفيني حتى هي بلس لانفيني، ولا ليميت ديال اكس او كاري كتساوي بلس لانفيني. هاد الحالات بثلاثه لاحظوا معايا انهم كيساويو بلس لانفيني. ولكن الا مشينا للكورب ديال لي كورب ديال هاد ثلاثه ديال لي فونكسيون، شوفوا معايا لي كورب ديالهم كيفاش دايرين. هذا اللي بالخضر لا كورب ديال اكس او كاري بارابول اللي كنتو شفتوه في السانكيام. هذا اللي بالاحمر هو اف دو اكس ايكال اكس اللي كنتو شفتوه في الكاتريام، وهذا اللي بالازرق هو لا كورب ديال لا راسين كاري دو اكس. لاحظوا معايا ان الليميت في بلس لانفيني لهاد الثلاثه كلهم بلس لانفيني بلس لانفيني بلس لانفيني بلس لانفيني، ولكن في لا كورب كل واحد شاد جهه. هذا مثلا هذا اللي بالازرق شاد لا ديريكسيون ديال لاكس دي زابسيس، غادي مع لاكس دي زابسيس، ها هو كيحني وكيمشي مع لاكس دي زابسيس. هذا اللي بالخضر غادي تقريبا طالع مع لاكس دي زوردوني، وهذا اللي بالاحمر جاي بين وبين، ما غادي مع لاكس دي زابسيس ما غادي مع لاكس دي زوردوني. دونك حنا ملي كنلقاو ليميت ديال اف دو اكس في لانفيني كتساوي لانفيني، ما كنعرفوا لا كورب ديالنا غادي يكون مشابه لهذا اللي بالخضر، ما كنعرفوا غيكون مشابه لهذا اللي بالزرق، ما كنعرفوا غيكون مشابه لهذا اللي بالاحمر. داكشي علاش خصنا ندوزو نحسبوا الليميت ديال اف دو اكس على اكس ونشوفوها شحال كتساوي. علاش بالضبط اف دو اكس على اكس؟ فاش كنحسب الليميت ديال اف دو اكس على اكس راه بحال كنقارن لا كورب ديال اف مع لا كورب ديال اكس اللي هو هذا اللي بالاحمر. وهنايا في هاد الحالات هادو كنشوفوا مثلا ملي تكون عندي ليميت ديال اف دو اكس على اكس ايكال 0، يعني ان هاد اف دو اكس هذا راه صغر من اكس. فاش كيكون مثلا هاد الكسر هاد الكسر ليميت ديالو صغيره اللي هي 0، يعني ان المقام صغير بزاف، يعني ان لا كورب ديال اف غادي يكون تحت من الاكس، غيكون تحت من لا كورب ديال اكس. داكشي علاش كنقولوا سي اف ادمي اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي زابسيس او فوازيناج دو لانفيني. علاش برونش بارابوليك؟ حيت كناخذوا واحد لا برونش بحال هكا، يعني كيكون بحال لا مرسوم للبارابول. باش تفهموا مزيان ها هو كناخذوا مرسوم للبارابول، هذا راه ماشي مستقيم ماشي قطعه، هذا راه مرسوم للبارابول. داكشي علاش كنقولوا برونش بارابوليك. هذا امتى كنديروه في هذه الجهه هذه؟ ملي كتكون عندي الليميت في بلس لانفيني كتساوي بلس لانفيني، وكيكون من هذه الجهه حتى هذا راه برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي زابسيس. ولكن هنا ملي كتكون عندي الليميت في بلس لانفيني كتساوي موان لانفيني، وكندير هذا وكيكون من هذه الجهه. لاحظوا حتى من هذه الجهه راه برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي زابسيس، ولكن امتى كنديرو من هذه الجهه؟ ملي كتكون عندي الليميت في موان لانفيني هذه المره اكس طون فيغ موان لانفيني ايكالا بلس لانفيني، وكيكون من هنا ملي كتكون عندي لا ليميت ديال اف دو اكس لوسكو اكس طون فيغ موان لانفيني ايكالا موان لانفيني. لاحظوا معايا مزيان ان هاد الحالات بربعه هادو كنديروهم فاش كتكون عندنا ليميت ديال اف دو اكس على اكس ايكالا 0. ملي كتكون لا ليميت ديال اف دو اكس على اكس ايكالا 0 يعني كنعرف انه كيكون عندي برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي زابسيس. ولكن واش غندير هذا ولا هذا او هذا او الحاله الرابعه؟ كنرجع لا ليميت الاولى.
لا ليميت الاولى اللي لقيت فيها لانفيني كنشوف الا كانت عندي بلس بلس راه كيكون هنا، حيت هنايا كاينه بلس لانفيني ديال لي زابسيس و بلس لانفيني ديال لي زوردوني. عاوتاني الا كانت عندي ليميت في بلس لانفيني كتساوي موان لانفيني كندير هذا اللي لتحت لا ليميت ها هو اكس طون فيغ بلس لانفيني اف دو اكس طون فيغ موان لانفيني. وهكذا دابا فاش كتكون عندنا راه اكس طون فيغ موان لانفيني يعني هاد المره اكس كيمشي لموان لانفيني الجهه اليسرى، اف دو اكس كتمشي لبلس لانفيني، وهنايا بجوجهم كيمشيو لموان لانفيني، اي اكس كيمشي لموان لانفيني و اف دو اكس كتمشي كذلك لموان لانفيني. غادي ندوزو للحاله الاخرى ديال ليميت ديال اف دو اكس سور اكس ايكال لانفيني. هنا اف دو اكس سور اكس لا ليميت ديالو ايكال لانفيني، سيتادير او فوازيناج دو لانفيني لا كورب ديال اف بيان سور غيكون فوق من لا كورب ديال اكس، يعني غادي يكون دو ديريكسيون لاكس désordonnée. Mais CF admet une branche parabolique de direction l'axe désordonné au voisinage de l'infini. ناخذ لا كورب ديالنا الريبير لا كورب ديال اف غيكون بحال هذا الشكل هذا، ولكن هذا الا كانت عندنا الليميت في بلس لانفيني كتساوي بلس لانفيني. لاحظوا معايا هنا مزيان الليميت ديال اف دو اكس ماشي اف دو اكس سو اكس، لا ليميت ديال اف دو اكس lorsque x tend vers plus l'infini égale à plus l'infini غادي يكون في هاد الجهه هادي. الا كانت عندنا الليميت ديال اف دو اكس في بلس لانفيني كتساوي موان لانفيني غتكون في هاد الجهه هادي. الا كانت عندنا الليميت ديال اف دو اكس lorsque x tend vers موان لانفيني égale à plus l'infini لا كورب غادي يكون من هاد الجهه. وإلا كانت عندنا الليميت ديال اف دو اكس lorsque x tend vers موان لانفيني ايكال موان لانفيني لا كورب ديالنا غيكون من الجهه. بيان سور هنايا كنقصد انه امورسوم لا كورب يعني او فوازيناج دو لانفيني. هنايا على اليمين كنهضر على او فوازيناج دو بلس لانفيني، وهنايا على اليسار كنهضر على او فوازيناج دو موان لانفيني. غندوزو للحاله الاخرى فاش تكون عندنا الليميت ديال اف دو اكس سو اكس ايكال ا نون نول. شفتوا معايا درنا ملي تكون عندنا الليميت ديال اف دو اكس سو اكس ايكال زيرو كنقولوا لاكس دي زابسيس برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي زابسيس. ملي كتكون كتساوي لانفيني كنقولوا برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي زوردوني. دابا ملي تكون عندنا ليميت دو اف دو اكس سو اكس ايكال ا بيان سور غادي يكون ما ديريكسيون لاكس دي زوردوني ني دو ديريكسيون لاكس دي زابسيس، يعني غادي يكون بين وبين. ولكن هاد الحاله بوحدها غادي نتريتيو فيها جوج ديال الحالات. غادي نمشيو نحسبوا الليميت دو اف دو اكس موان ا اكس. ا هو داك العدد اللي خرج لنا في هاد لا ليميت. هنايا كاينين جوج احتمالات، يا اما غادي نلقى لانفيني عاوتاني من جديد، يا اما غنلقى ان نومبر. وفي هاد لوكا ما شغليش واش كيساوي الصفر او ما كيساويش. الا كان عندي كيساوي لانفيني كنقول ان سي اف ادمي اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون لا دروات ديكواسيون y ايكال ا اكس بحال هكا. يعني ما غيكونش عنده الديريكسيون لاكس دي زوردوني وما غيكونش عنده الديريكسيون لاكس دي زابسيس. غادي يكون الديريكسيون ديالو هو y ايكال ا اكس. غيكون يا اما بحال هكا او لا هكا او لا هاد الحاله الثالثه او لا الحاله الرابعه. غادي يكون بحال وحده من هاد الحالات هادو. وبيان سور هنا على حسب بزاف ديال المعطيات من قبيل لا كونفيكسيتي، من قبيل ليميت في موان لانفيني، من قبيل يعني هادو اللي هنايا كنهضر على الليميت في بلس لانفيني، وهاد جوج اللي هنا كنهضر على الليميت في موان لانفيني. لاحظوا معايا هنا لا كورب ديالي كونفيكس، هنايا من التحت كونكاف، هنا عاوتاني كونفيكس، هنايا كونكاف. المهم غادي نتريتيو هادشي مزيان في لي زيكزارسيس باش غادي تفهموا. قلنا ليميت دو اف دو اكس موان اكس الا كانت كتساوي لانفيني غادي يكون عندي لا كورب ديالي وحده من هاد الحالات بربعه. الا كانت عندنا ليميت دو اف دو اكس موان اكس ايكال بي، فهاد لوكا كنقولوا سي اف ادمي اون اسيمبتوت ديكواسيون y ايكال ا اكس بلس بي او فوازيناج دو لانفيني. الا رجعتوا معايا الاول كاع ملي بدينا هاد الفقره ديال لي برونش انفيني شفنا انه كيكون عندي اسيمبتوت اوريزونتال وكيكون عندي اسيمبتوت فيرتيكال. في هاد لوكا غيكون عندي اسيمبتوت اوبليك يعني مائل، ما عمودي ما افقي، كيكون مائل. ولا كورب ديالنا غادي يكون بحال هذا الشكل او لا هكا او لا كما هكا في الحاله الثالثه او لا كما هكا في الحاله الرابعه. وهنا كذلك كاينين بزاف ديال المعطيات كنعتمدوا عليها باش نعرفوا اين واحد في هادو غادي نديرو. هاد الجوج اللي هنا من هاد الجهه بيان سور كنهضر عليهم ملي كيكون عندي اكس طون فيغ بلس لانفيني، وهاد الجوج اللي عندي هنايا على اليسار بيان سور كنهضر عليهم ملي يكون اكس طون فيغ موان لانفيني.
هنايا هذا اللي عندي الفوق غادي ندوزو غنقراو واحد الفقره ديال لي بوزيسيون غولاتيف، من خلالها هي اللي غادي نعرفوا اين واحد فيهم غادي نديرو، واش الفوقاني ولا التحتاني. المهم هادشي اللي كاين لحدود الساعه في لي برونش انفيني. غادي نحاولوا نتريتيو دي زيكزامبل و دي زيكزارسيس في فيديو اخر ماشي هذا، وغنخدموا على امثله بزاف باش غادي تفهموا هادشي، وكل حاله غادي